تفضل. هي المصيدة بعلقها هيك على شعرة صغيرة ها هيك، وبحط لها خبز بقلبها، بس بخليها يعني متحركة يعني هيك شوي صغيرة برفعها، شايف كيف؟ بس يجي العصفور بتسلت هي تهبط. عرفت شلون؟ إيه ما في، لأنه لا في لحمة ولا في شيء ولا في عملة حتى، يعني واحد يقول والله بدي اجيب لي نص كيلو لحمة أو ويت لحمة أو شغلة، ما في لا مصاري ولا في شيء، ولا في شغل. عم تدبر حالك بالعصافير. طيب بدنا ناكل يعني بدنا